استمتعوا بمقالب الكاميرا الخفية مع موبيليس. موبيليس أينما كنتم. يا جماعة عندكم انتبهوا معنا هنايا، راح نديروا لكم تخفيض تاع 50%. ميرسي. واللي يدي حذاء عنده واحد اخر، un deuxième, vous pouvez. Merci. Solde, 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 solde. Vous avez une réduction. عندكم une réduction تاع، كاينه réduction تاع 50%. تقدر اللي عنده صباط يقدر يزيد يدي ثاني gratuit, c'est gratuit. ايه خويا la partie اللي منا متزوج؟ لا مشني متزوج. وحاب تزوج؟ باذن الله. الاقرب ما يمكن العبد يكون حاب تكون اقرب ما نعم يمكن. تكون عنده مسؤولية، دار واولاد و... شكرا، يعطيك الصحة. عايشك. Merci, au revoir. صحة. او حاب يتزوج، او حاب يتزوج؟ لا لا، عندنا واحد اللي انا حاب يتزوج يا جماعة. راح نديكونجلي جسار الحي، تبعوني. جينا نديروا احصائيات على استهلاك الناس على اللحوم و عندنا لحوم حمراء، لحوم بيضاء، les escalopes، مرقاز. والمرقاز تاعكم هذا يعني ديروا انتم؟ مرقاز نديرو حنا هنا، نخدمو هنا، كل شيء هنا. وما فيهش congelé؟ ما فيهش congelé، 100% viande locale. ما كانش. بكل يقولوا لنا الهضرة هذه. لا انا عبالي بروحي قاعد بكل يقولوا لنا الهضرة هذه والله، يعني والله ما فهمتها. لا لا عبالي، الناس كنت تعرفني هنا. قول لي أهلا بكم. والدجاج congelé كاين؟ ما كانش. الدجاج كلش local هنا، كلش local كله. معليش دومونديو على رواحهم، ربي سهل، ربي سهل. تفضلي يا اختي، تفضلي. ربي يعاونو. استنى نشوف هذاك هو. تفضلوا. معليش معليش. كيما البارح congelé. الناس congelé هنا. لا رحيبو. هبره رحيها لك. لا لا congelé ماشي قادرة على الهضرة. ما عندناش حنا congelé، ما نخدموهاش. Congelé كيما ما عندناش madame congelé. قول لي نقدروا نديو اللحم طري، اللحم laboratoire؟ Oui oui نعم تفضل، هز la quittance تاع l'abattoir هي. خلينا بكل يوريني la quittance. إيه، والله هز اللحم هذه حطها هكا ديما عندي ما ندير بها. هز اخويا اللحم ديال laboratoire. نكذبوا la dame يعني كي لا بلا كان معاك يا مدام ولا حاجة، مدام بلا كان معاك يا مدام ولا حاجة. او والله جابي دخل عندي congelé يا مراة. Je ne travaille plus le congelé ici. سمحوا لي نقول حاجة، انا على بالي بك راك تبدل في الهضرة تاعك كي شفتي التلفزيون. لا لا لا. شوف خويا، شوف خويا. حبس. لا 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 لا. Pardon. Je suis sûr de moi. خويا اعطي لهم شوية لحم congelé خليهم يروحوا. ما عندناش congelé، ما نخدموش. اعطي لهم طريف برك، حنا on va faire la quittance والله ما نوري. هاي لا لا ما تقوليش هكا، والله هكا jamais بعتو اخويا. اعطي لهم شوية congelé. وما عنديش اخويا، jamais خدمت وبشره. باش نكملوا الحصة. ما عنديش jamais خدمتو. انت في ربي يا نخاف. ربي يعيشك، اعطي لها شوية congelé. وما عنديش يا ولدي، و jamais بعت، روح سقسي الناس هنا. يا خويا و jamais بعتو. خلينا منها هي، اعطيني لي شوية. ما عنديش و jamais بعتو. لا لي مين انا. نجيبهولك؟ مين هاو الحم قدامك، الحانوت فركت. راك شاركت في كاميرا على المكشوف خويا. استمتعتم بمقالب الكاميرا الخفية مع موبيليس. موبيليس أينما كنتم.